مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في قناتي وصفات آسف. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوصفه تاعنا لنهار اليوم جيتكم بافلوفا او كما يقولوا لها كيكه المورانك. تجي بزاف هايله، على بالي ولادكم كي يشوفوها راح يولوا مدوينين عليها. سهله بزاف البنات، يعني الوصفه تاعها اقتصاديه وفي نفس الوقت سهله. شاركت معكم الوصفه اليوم وحطيت لكم كامل لي ديتاي باش تنجح معكم. فقط نتوما تابعوا الفيديو تاع اليوم من الاول حتى التالي وراح تولوا مدمنين عليها وراح تنجح لكم من اول، يعني من اول تجربة. خليكم مع هذا الصور الجميلة، وقبل ما نبداو ما تنساوش لايك وابوني قناتي وصفات آسف. اول حاجة نبدا بها، عندي 4 بيضات نفصل الصفار عن البياض، يعني راح نحتاج البياض فقط البنات. هنايا بيضات يكونوا شوية كبار كما قلت لكم، ربع بيض. تقدروا ثاني باش تعرفوا يعني المقادير مضبوطة. ديروا نص كيلة تاع بيض مع كيلة تاع سكر، يعني دايما السكر يجي ضعف الكيلة تاع، يعني ضعف البيض. نص كيلة تاع بيض وكيلة تاع سكر نحطهم هنايا حطوهم في اي حاجه، المهم ما تكونش تكسر، لانه راح نديرهم على حمام مائي. نزيدوا لهم مغرف تعليم لافاني، اذا حبيتوا ديروها ديروها، ما حبيتوش غير اللي ما راح يكفي. هنايا تقدروا تضربوا بالفوي باش البيض ما يطيبلكمش على الحمام المائي، سينوغي بالباتور كيما راكم تشوفوا. لازم تحطوه على حمام مائي، يعني الماء يكون يغلي البنات، طفوا عليه الفرن ونحطوا عليه. علاش نديروا له هذه الطريقه؟ باش يعني ما نروحوش ديريكتومون نضربوه، باش هذاك السكر يذوب لنا. يعني هنا مرحله مهمه انه السكر هذاك يذوب لكم. من بعد نحكموا مغرف ولا فوي، نبداو نقعدوا غير نخلطوا. يعني هنا رانا فتنا المرحله تاع انه البيض ما طابناش، نحكموا فوي ولا مغرف، نبقاو غير نحركوه حتى تشوفوا انه هذاك السكر كامل ذاب البنات، يعني بقات لكم غير المورانك. نجيبوا غيسيبيون يكون شويه كبير، من بعد نكملوا نضربوها بالباتور حتى وين تطلع لنا المورانك تاعنا. يعني المورانك اللي هنايا كاينه ثاني مرحله مهمه، لازم تخلوها يعني تطلع حتى تولي جامده البنات، لانه قد ما تطلع وتكون يعني كيما الزبده حاكمه روحها، قد ما كي تحطوها في الفرن ما راحش تهبط لكم، يعني النتيجة راح تجي مرضية أكثر وتبقى لكم عالية كما تحطوها. كما راكم تشوفوا يعني أنا راهي جمدت لي تالمو اللي ضربتها بزاف. باش تتأكدوا قلبوا الطبسي، إذا ما سحت لكمش تعرفوا بلي المورانك تاعكم راهي ناجحة. نجيبوا هنا كيس حلواني نحطوا في هذيك المورانك، من بعد نجيبوا سنيوة نحطوا فيها ورق الطهي. كنت لصقته بهذيك المورانك باش ما يطيرليش، من بعد بهذا الشكل ونشكلها. هنايا الكيس الحلواني تقدروا ديروا اي نوع حبيتوه. هنايا يعني درت 3 طبقات، انايا نقعدوا غير ندوروا هكذايا طبقه فوق طبقه. تقدروا تصغروا الحبه، يعني انا كبرتها شويه، كان جاتني حوالي 7 حبات هكذاك. اذا درتوهم صغار راح تجيكم كميه هائله يا البنات. علاش درنا لهم هكايا؟ باش من بعد نحشوهم بشونتي كما راكم تشوفوا. بالنسبه للطياب هنا راهي مرحله مهمه، اللي عندها فور ديروا على 110 درجه، يعني حراره تكون ناقصه بزاف، وخاصه اذا كان فور فونتيلي من الاحسن. اللي عندها كوشه تحطها في كوشه على نار قليله بزاف، كشغل راكم رايحين تطفوها، نار قليله، وخلوا الكوشه تاعكم مفتوحه البنات، بالكم تغلقوها وما تسخنوش الفرن، يعني كي تشعلوا الفرن فم حطوها كيما قلت لكم نار قليله. هنايا كنت طلعت كريم شونتي تاعي، كاين عندي ديكو جيل هذا تاع التوت، يعني بزاف هايل. تقدروا ديروا اي نوع من السوبر كريم. كما راكم تشوفون ندير شويه تاع شونتي، من بعد نحشيها في الوسط هذاك الديكو جيل، ونزيد نكمل الشونتي تاعنا. بالنسبه للفواكه هنا كانت عندي تشكيله متنوعه من الفواكه حطيتها، نتوما تقدروا ديروا غير الفخاز وحدها ولا اي نوع من الفاكهه. الديكوراسيون يبقى اختياركم. يعني كما قلت لكم كاين 2 مراحل، الحمام المائي لازم ديروه على حمام مائي البنات،
يعني حمام مريم، باش تتأكدوا أنو السكر يذوب لكم مع التحريك المستمر. بقاو ضربوا فيها باش البيض ما يطيبلكمش. بالنسبة للطياب لازم طيبوها على نار تكون قليلة. كشغل راكم رايحين تطفوا الفور ولا الكوشة تاعكم. اللي عندها فور ديرها على 110 درجة وتشعل المروحة. اللي عندها فور فونتيلي. بالنسبة للي عندها كوشة، يعني أنا كنت طيبتها في الكوشة ما طيبتهاش في الفور. اللي عندها كوشة تفتح الكوشة تاعها، يعني فتحيها كيما نقولوا فوق جهة باش الهواء يدخل ليها، وديريها على نار تكون قليلة بزاف بزاف من فوق ومن تحت. وهنايا بالنسبة للطياب راح تديلكم ساعة حتى ساعة ونص البنات باش تعرفوا كيفاش طابت لكم. يعني من برا تسيبوها قاسية، يعني تسيبوها يابسة من برا، ودخلوا صباحكم للداخل يعني باش تتأكدوا انها راهي طيبة تماما البنات. من بعد نحشوها بالشونتي كيما راكم تشوفوا. الحشو ديروا دي كوجيل ولا سوبر كريم، اي حاجة متوفرة عندكم. تقدروا حتى ديروا فاكهة ونزينوها بالفاكهة من فوق. وهذا هو الشكل النهائي تاعها. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش لايك وابوني قناتي وصفات اسيف. ما تنساوش تدخلوا لاباج تاعي فيسبوك وصفات اسيف، ديروا لي متابعة. ونقولكم الى هنا ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. الى اللقاء، الى موعد اخر ان شاء الله. سلام.